وليدي شكون دار لك هاد الحالة؟ مالي ما ماليش امي، خرج نطالب مع الناس بحقي سلمي، لقيت هذا هو حقي. هادشي كله غير حيت بغيتي حقك. اييه امي، حيت بغيت حقي في الصحة والتعليم، هذا هو الجواب، جبتها في صحتي. اسمعني يا وليدي، الظلم راه كيضر في الخاطر. انا امي راه طالبتها بحقي، انا راه ماشي مجرم، حقي راه بيه غنبني وطني، وانا امي راه مغربي وتنموت على بلادي وتنموت على مليكي. حقي وحقك وحقنا كاملين غناخذوه عند الله سبحانه لا هو. امي انا راه مبغيتش امي نعيش خايف، حتى انا راه بغيت نعيش بكرامة بحالي بحال كاع الناس. الكرامة ما كيمنع علينا حتى واحد، صوتنا غادي يوصل ما غاديش يضيع. الكرامة حق والمطالبة بها ماشي جريمة.